سلام عليكم. العمر واحد فدلل نفسك، استمتع بدنياك قدر استطاعتك. لا تسمح لأي أحد أن يجرك إلى عالم الأحزان ويسلبك حقك في الفرح والسعادة. العمر أغلى من أن نهدره خلف إنسان خان ثقتنا أو إنسان خذلنا عند الحاجة إليه. قل للهموم وداعا، واملأ صدرك بحسن الظن بالله، فمهما خسرت ما زالت هناك أشياء رائعة تستحق الانتظار. فقط توكل على الله وانطلق نحو تحقيق أهدافك، ودمتم متوكلين.